السلام عليكم، انا اخوكم جزائري عايش في كندا، ونبلغ لكم السلام اولا ونقول لكم bonne année. حنا في كندا خويا عايشين مليح، ماشي نقولوا ما نكذبوش هكا، بصح الفترة هاي شوف خوتك وين راهم. انا نخدمو في moins 20 degrés، ها on travaille en moins 20 degrés. ما كانش vacances ولا تلعبها مريض، ولا تلعبها مريض يطردوك plutôt. ايوا شنو نقول لكم، راكم حاسديننا والله العظيم. ماشي الشعب راه حاسد، الشعب الله يحسن عونه. ايوا على الحكومه، على la dernière déclaration تاع الدستور تاعهم. حنا on a la double nationalité، راكم تحسدوا فينا، راكش باغيين ندخلوا ما ندخلوش، نخليها ليكم، البلاد راهي ليكم، حنا ما ندخلوش، هنا نموتوا هنا. الحمد لله رانا ناكلوا مليح، نشربوا مليح، يخلصونا خير ما يخلصونا في البلاد، صح؟ وماذا بكم سقموا راكم شوية، الشعب راه يكرهكم، الشعب راه يكرهكم. خطونا حتى هنايا في الخارج، لحقتونا في العالمين، خلوا الناس راح المانيا باش يطرد les réfugiés ولا les sans-papiers، خلونا tranquilles، خلونا tranquilles في الشاشة. باه تشوفوا، راكم تشوفوا الشعب الجزائري يخدم، خدام خدام خدام، moins 20 ونخدموا. تهلوا في الشعب رباني، تهلوا في الشعب. شنو نقول لكم، vive الجزائر، تحية الزوالي، وتهلوا في روحكم، و la prochaine fois. Elle veut pas s'arrêter. شوف مع.